السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راح اشرح كيفية صيانة جهاز مكبر الصوت من نوع ديجيتال TS60. هسه راح ادخل بالتفاصيل، تابعوا الفيديو للنهاية. عندي هذا الجهاز مكبر الصوت من نوع ديجيتال موديل TS60 بخلل. هسه راح نفحصه. راح اخلي البلج على الكهرباء واشغل من هنا. كما تسمعون الصوت، حتى اذا نخلي المايك الو في المايك همين نفس الشيء. هسه راح افتحها واشوف شنو الخلل. نفصل الكهرباء ونطلع الجهاز. اجي افتح البراغي، افتح ادني وافتح ادني همين. وافتح هذا همين. واطلع البورد، افتح البراغي هذني همين. وافحص البورد بالنظر اول شي. ماكو مكان متفحم. ونقلب البورد همين وافحصه. وافحص السماعة همين بالنظر. هسه اجي اخلي البلج على الكهرباء. واشغل الجهاز. الصوت بعده موجود. هسه اجي افصل البطارية لان بطارية منتهية. طفي الجهاز. اجي اتابع الوايرات. هدني اثنينهن المصدر من المحولة، وهدني من البطارية احمر وازرق. نفصل واحد منهن، مثلا الازرق نفصله حتى نشوف سبب بطارية لو لا. تضغطه تدفعه وتطلع بهاي الطريقة.
هسه اجي ارجع الفيشة هنا، راح اشغل الجهاز همين نفس الشي، نفس الحالة. يعني مو بسبب البطارية. نرجع الواير على مكانه، بهاي الطريقة تدفعه. ارجع الواير، ارجع الفيشة هنا، اشغل الجهاز وافصل الواير اليو اس بي نفس الشيء، افصل الواير الهوائي همين نفس الشيء، يعني خلل مو هنا. افصل الواير فيش المايك همين نفس الشيء، اكو صوت، يعني خلل مو هنا ولا هنا. هسه افحص البورد بشكل جيد. شغل الجهاز، ماكو مكان متفحم. هاي المتسعة تالفة، لأن طاقة من جوه. قيمتها 16 فولت 220 مايكرو فاراد. هسه راح اجيب المتسعة بنفس القيمة، بورد قديم مال تلفزيون. كما تلاحظون هنا اكو متسعة بنفس القيمة 220 مايكرو فاراد و16 فولت. هسه راح اجي اطلع هاي المتسعة، اجيب الكاوية اطلع هاي المتسعة. كما تلاحظون هاي المتسعة، افصل الكهرباء من الجهاز واطلع هاي المتسعة. طبعا متسعة لها اتجاه كما تلاحظون، بهذا الاتجاه اتجاه سالب، وهاي المنطقة منطقة موجبة. اجي افصل المتسعة،
بهاي الطريقة اجي اعدل هاي الارجل ونركب المتسعة بنفس الاتجاه. هاي المنطقة موجبة وهاي المنطقة سالبة بهاي الطريقة. واجيب الكاوية لحمها بهاي الطريقة، واجيب السولدر خلنا هنا سولدر وهنا همين. هسه اجي رجع البورد بهاي الطريقة واشغل الجهاز، اخلي البلك على الكهرباء واشغل الجهاز من هنا. كما تلاحظون ماكو صوت، اي صوت صافي. هسه نطفي الجهاز ونفصل الكهرباء، نشد هذا هنا هسه نخلي على الكهرباء ونشغله. اجيب المايك كما تلاحظون الو كما تلاحظون اشتغل بدون اي مشاكل. كان معكم اخوكم كاظم، اتمنى عجبكم الفيديو، اتمنى استفدتم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.